رحت على الامتحان عايد مقرر الثقافة مرتين، بس اللي تفاجأت منه أنه أكثر من نص الأسئلة إجت من برا المقرر. ولحتى تكمل معي طلعت من المرسم، شوف لوحة الإعلانات لاقي اسمي جايب أسكيز تصميم 2 62%، يلي بيعطينا أمل إنه في أسكيز رح ينحذف، علامته رح تتقسم على 4، بركي بنعوض.